السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جد ممتن وسعيد بوجودي معك عبد السلام الضالي مدرب تفوق النجاح الدراسي وايضا ضمن فريق باور مايند للحساب الذهني. مرحبا بك انت كمدرب او انت كأم او انت كمؤطر تربوي او مفتشه صاحب مركز او صاحب مؤسسه. هاد لا فورماسيون ليك. اذا هاد لا فورماسيون هذه ديال الكالكول مونطال الحساب الذهني اللي فيها مجموعه ديال الاشياء وفيها الاكسبيريونس ديال الشركه ديالنا ديال باور مايند. الحمد لله في هاد لا فورماسيون هذه بغات تهدي واحد الهديه كبيره جدا لمجموعه ديال المدربين المغاربه اللي كيحتاجوا انهم يكونوا عندهم لي زوتي باش ينجحوا لا فورماسيون في القسم ديالهم، ينجحوا في المؤسسه ديالهم. علاش مجموعه ديال المدارس الان دخلت الكالكول مونطال في المغرب، وعلاش مجموعه ديال المدارس دخلوا الكالكول مونطال ما نجحش؟ دونك كاين بزاف ديال الاسباب. بين هاد الاسباب هذه اولا ما عندكش بروغرام كومبلي، ما عندكش اون استراتيجي. ثانيا ربما كتلقى الاب باقي ما عرفش لي سكري ولا شنو الفوائد ديال هذا الكالكول مونطال، او كتلقى بارفوا كيكون الملل في القسم، او كتلقى مثلا الفورماتور ما عندوش اون فيزيون، ما عرفش شنو اللي خاصو باش يصبر، كيفاش يخدم مع الوليدات، كيفاش يزيد لهم ياميليوري لهم لو نيفو بالطريقه ديال الحساب الذهني. كنشكرهم بزاف مجموعه ديال المدربين اللي دابوا عندي في لا فورماسيون، بداو لوبورتونيتي والحمد لله مشاو بواحد الطريقه اللي هي سلسه وسليمه. وكنقول بان مجموعه ديال لي فورماتور اللي بديتوا لا فورماسيون وبديتوا كتقراو الوليدات وحبستوا الا وكان هناك سبب ما عندكش لا فيزيون كلير. الكالكول مونطال كيعطي الريزولتا، الكالكول مونطال رائع جدا، الكالكول مونطال كيحبوه الوليدات، ولكن واش عندي اون استراتيجي؟ دونك في هاد لا فورماسيون هادي عندي ليك لا استراتيجي، عندي ليك الطريقه الفعاله اللي غادي تخليك تنجح الحساب الذهني، والحمد لله يوليو عندك دي كليون كتار علاش لا على مستوى المغرب. حنا ماشي بغينا نحتكروا المعلومه، بغينا نعطيكم كيفاش تنجحوا الحساب الذهني، حيت حرام وعيب بان كنلقاو معظم الوليدات ونسبه كبيره ديال الوليدات اللي تقيدوا في الكالكول مونطال في مجموعه ديال ربما المدارس او لي سونتر ما كملوش او ما عرفوش او ما حملوش او مجموعه ديال المشاكل. علاش؟ دونك هنا غادي نعطيك لو سكري في هذا الفيديو هذه ان شاء الله، وفي هذا لا فورماسيون كومبليت اللي فيها يعني عده يعني تدريبات وعده مستويات باش كتاميليوري لو نيفو ديالك ان شاء الله. دونك قبل ما تبدا دونك خاصك تاكد بان عندك الباك ديالك. دونك ملي كنت اللي غادي نصيفطو لك اللي فيه لاباكوس وفيه ايضا دونك واحد القلم والسي دي. داكور، السي دي اللي فيه مجموعه ديال البرامج اللي غادي نقول لك كيفاش تطبقهم، وايضا واحد الكتاب ديال تعلم الصعوبه المستوى الاول، وايضا واحد الكتاب اخر اللي فيه مجموعه ديال التمارين. قبل ما تبدا لا فورماسيون خاصك تعرف شنو غادي تتعلم. اول شيء غادي تتعلم دونك من اتقان الحساب البسيط، الجمع والطرح باستعمال المعداد الياباني. غادي تتعلم ان شاء الله وتطبق استراتيجيات انجاح برنامج الصوبان في القسم او البيت عندك الا كنتي كاب او ام. غادي تعرف على الاخطاء اللي كيوقعوا فيها بزاف ديال المدربين ديال الحساب الذهني وكيفاش غادي تتفاداها، وغادي تمكن من تطبيق مبدئي انجاح الكالكول مونطال كيف ما تطبق في اليابان. وغادي تتعلم اساسيات لعبه الشطرنج، وايضا مجموعه ديال الالعاب متنوعه اللي غادي تانتيغريها في لي سيونس ديالك باش تخلي لا سيونس تري موتيفونت. برنامج التدريب دونك اول شيء مقدمه حول الصوبان اللي غادي نشوفوها، اللي فيها مجموعه ديال الاشياء الاستوار، مجموعه ديال المعلومات مهمه جدا قبل ما تمشي تدخل في هذا الميدان ديال الحساب الذهني. ثانيا فوائد الحساب الذهني، غادي نمشي معك بفائده وكيفاش الحساب الذهني انطلاقا من المعداد الياباني كينمي هذه القدرات وكينمي هذه الاشياء اللي غادي نهضروا عليها، وايضا كيفاش كيعالج الصوبان بعض المشاكل ديال التعلم. وهذا الشيء مجموعه ديال الاباء كيحتاجوا، كيقول لك شنو اكزاكتومون، واش هذا الحساب الذهني غادي ينفع ولدي باش يجيب معدلات اكثر، واش غادي ينفعو باش تزيد فريمون لا كونسونطراسيون. دونك هنا غادي يكون الجواب صريح ومطبق، وغادي نعطيك نقول لك دير ا زائد بي زائد سي باش تاخذ دي،
فريمون خاصك تطبق الوصفه الكامله ديال تعلم الحساب الذهني، وكنوعدك بان غادي تشوف دي ريزولتا اكسترا اوردينير بالنسبه للوليدات اللي كتقرايهم الحساب الذهني. من بعد غادي نشوفوا مكونات المعداد الياباني، تمثيل الاعداد، قراءه ديال الاعداد، وغادي نبداو بالحساب البسيط انطلاقا من التخيل. داكور، وغادي نشوفوا الحساب المركب بالتخيل وتطبيق المعداد، وغادي نشوفوا ايضا مجموعه ديال الاخطاء اللي كيف ما قلت لكم كيفاش نتجاوزوها، وكيفاش تبداو المشروع ديال الحساب الذهني، وشنو هما العناصر الثلاثه المهمه لانجاح الحساب الذهني. داكور، دونك الاسم ديالي عبد السلام الضالي، مدرب كيف ما قلت لك، دربت مده طويله جدا الوليدات اللي كيكون عندهم صعوبات ديال التعلم، وكنت ديما كنقول لي بارون سير دير الكالكول مونطال ولدك، سير دير الكالكول مونطال ولدك. ولكن ملي مشيت شفت لو مارشي لقيت مجموعه ديال المدربين اللي داوها عن قصد او دون قصد، انهم زربوا بزاف باش كيفاش يقرروا الكالكول مونطال، شافوا بان ربما مربح، بان ربما يعني كاين الناس كتطلبها وكتبغيها، مشاو داروها ولكن ما كملوهاش. علاش؟ ما فكروش مزيان، ما خداوش ان بروغرام كومبلي، ما كانش واحد الفريق ديال العمل، ما كانش واحد الاهداف اللي هي واضحه. كيفاش ناميليوريو فريمون هاد العضله او هاد العقل هذا؟ يعني كنقول لي انا عضله، هو ماشي عضله فيزيكمون، ولكن هو واحد يعني الحمد لله واحد العقل اللي كيتبروغراما واللي تقدر تخليه يدير اي حاجه بواحد الطريقه اللي هي رائعه جدا. اذا خدمت الحمد لله، خدنا دي ريزولتا، نظمنا دي كومبيتيسيون وطنيه وعلى مستوى مجموعه ديال المدارس، والحمد لله عطينا واحد الصوره جيده للحساب الذهني، والحمد لله هذه هي البدايه، ومازال ان شاء الله غادي تشوفوا كيفاش غادي يولي الحساب الذهني في المغرب. ويعني كنتحدى اي واحد يجي يقول لي بان فريمون الحساب الذهني ما كيعطيش دي ريزولتا. انا براسي ملي كنت كنخدم به بواحد الطريقه اللي هي طويله، الحمد لله ولات عندي واحد لا ميموريزاسيون رائعه جدا، نقدر نشوف واحد لو شيفر نبقى عاقل عليه. داكور، هذا ما يسمى بالذكاء التصويري، وهذا الشيء غادي نشوفوه كله. باش ما نطولش عليكم، باش ندخلوا نيشان في الموضوع، دونك نبداو لا فورماسيون ديالنا وان شاء الله اللي فيها مجموعه ديال الاشياء. دونك اول شيء اللي غادي تشوفوه، غادي نوريكم واحد لا فيديو مهمه جدا، اللي هي اول فيديو شفتها اللي خلاتني فريمون نقول واو، هذا الشيء رائع جدا. ممكن ان المغاربه ديالنا، ممكن ان الاطفال ديالنا يوصلوا لو ميم ريزولتا، والحمد لله اليوم خدمنا، وكاين بعض الوليدات اللي قربوا يوصلوا لمجموعه ديال لي سكور رائعه جدا. دونك خليكم مع لا فيديو ونرجعوا ان شاء الله مع بعضياتنا باش ندخلوا ونتعمقوا ونركبوا سفينه النجاح، في الحساب الذهني باستخدام المعداد الياباني، وهي طريقه يابانيه.